المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبوليوان مسلمة بكجرتن اندتي نجاها في رحمة ربي سنفوا هردانتنا ما تدري فضل شهر رمضان تكاهو صدركا باتي رمضان كبو الراهي دبنا يجانا دران درسنه ماله كان صياما تكاهو صومنا يجونو مالك تدبن صومنا يوجرمو أكافان رباتيتي أفتيك سودا وهي الراهي أفتيك سودا أكو مثلا امتناع تكاهو أفسير ورافي أفدور قرى يجانا أكو مثلا معنى صيامة إسلامك يستي شرعا تكاهو اصطلاحتي مالي لا التعبد لله ربي سبحانه وتعالى قبروا له مالي دان أفقبوا دان أفدور كودان نياتا في لغاتي الراهي أفقبوا دا في أفسيروا دان أكو مثلا وانتوتا رمضان تكاهو صومنا نما جلابا ليسن هدو الراهي أفسيروا دان ججالا كن يوم الراهي هنگ يوم ميتت يمو جنو من طلوع الفجر تكاهو بهينسا فجري الراهي جلق بيجتشالا بهينسي فجري كنو يمو كم يمو جنو تكاهو أزان فجري الآف أزان مرة جلق بيه أفكبودا نياتا في لغاتي أكو مسن وانتوتا صومنا بليسن هند الراهي جتشالا هنگ يوميتي إلى غروب الشمس هنگ سينسا دوتي جتشالا وهو سني موعدا تكاهو يرو مغرب صلاة دافي صلاة مغرباتي في آذان نمو هنگ يرو سنيتي والرب سبحانه وتعالى الراهي نسيره تكاهو الراهي ندورك وان صومنا بلسن كمين الرايو افسيرتو افدوركتو نور جراتا يجار اكو مثلا امالي مالي دا اكاتا بريتتي تكاهو بيكسي سبيريتتي مي اكمتين صومنا كان يجون هو الإمساك أفقبودا أفدوركودا مالدا بنية التعبد نية أتربي كنك سبحانه وتعالى قبرودا مال الراهي يمو جنة أن أشياء مخصوصة وانتوتا مرتاحن الراف دورجتا وهون دايم تيجا في زمن معين أكو مثلا يرو مرتاحف يرو لي أما دبر سنسان جيتشان أذان فجريتي في هنگا أذان مغربا جدو جرو خنين الراهي أفدور جتا يجالا من شخص مخصوص أكو مثلا كنين كن هو إنو في يومو جنة نما هن دافي إلما نما هن دافي يوجن لا نمو تمرتاهيف سنين إنو ور إسلاماتي في جتا ور إسلام ما قبوف ور مسلما قفا في جتا كوان كان خيس إنسانو دوران درسي مال تسر جراتا يومو جنة إسلام ما سينودا شهادتيني قبتي جچارا اكو مثلا صلاه ودان ولو ما غلطتي اسلام ما قباچو اساتو صومن اندرت اسلام ما تسينوتو يسر جراتا فالصوم صوم لا يصح الا بنيه صومنك مدلق غوتميتو نيه عملت فيا انتو نيه اما كم سدبن سنجچا من طلوع الفجر بهين سفجري الراهي إلى غروب الشمس هكا سينسأدوتت بشروط خاصة ولا قالي الدتانين لا يصح الصيام إلا بها كصومن إسان ملتي فياهن تاني يجانا كناف صومنكما عبادة كميتو نيان برباچي سارا يجانا اتكنت أنسود أن فضل شهر رمضان
شهر رمضان يجونو شهر كن باتين كن باتي خم يومو جنة إلالو هو الشهر التاسع إني باتي سجلي سودا وقوت باتي لي ربي سبحانه وتعالى أومي كرأ من كيساهي أكا كالاندري إسلاماتي باتي سجلي سودا أكا كالاندري إسلاماتي وهو أفضل أشهر السنة إني الرجال باتي لي وقا كيساتي وقا كيسا باتي لي جرو كيساهي الرجال باتيتي مالي دا في يومو جنة واحد ربي سبحانه وتعالى باتي كنا الدتاسي سيججانا أنا غيره باتي لي كاوان الراهي الدكيستاسي سيججا ربي سبحانه وتعالى ميتو كتوكو نسحا إلى اللو باتي لين كني مالك تنججان أنه الشهر الذي يختص الله بنزول أعظم الكتب ربي سبحانه وتعالى باتي كنا وانت الدساسي مالي نان ربي قدان سبحانه وتعالى كتابة كبجامات إرى الفاتحة كتابة إسا كيس بوسودان الديستاسي سيجتشال سن كمي القرآن الكريم قرآن كبجامة جتشال قال تعالى رب قدان سبحانه وتعالى قلته نجد شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم مال جرى شهر رمضان باتير رمضان إسا كيس رب سبحانه وتعالى قرآن نبي محمد الرتبوسه قرآن نبي محمد الرتبوسه يجارة هدى للناس كأجل ما إلمنا ماتي في ججة وبينات من الهدى والفرقان كإسا كيس رقالين تكاهو رقالين أداتي في إفباتو تاتي جرتو يجارة كيسا كيسا وانتي حق أخباطل الدباستو تاتي كيسا جرتو فمن شهد منكم الشهر نمني باتين كن سدق أبدي فليصمه ها إسا صومو جريتشا رب سبحانه وتعالى وقال صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجد أن نقاها فرحمن إسان الرخاجرات إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة يومو جيني رمضان سينه بلبلت جنة هندمتوني بنمتي وغلقت أبواب جهنم بلبلت جهنم مو نجفمتي وسلسلة الشياطين إسا خيسا ملي شياطين كيد أمتو كتاتي يجال حديث بخاري مسلمتو قباسني يجال فقد هيا الله ربي باتي كنني كوبيس أنيف كوبيس لعباده قبروتن إساتي في كوبيس يومو شياطين إنسيتي في كجن اللي سبحانه وتعالى دبسيسي خان هديجده قبروت إساتي سبحانه وتعالى باتي كنا مجيسي جتشادا للإقبال عليه أكرقام ربي إساني سبحانه وتعالى ديبيان ماليان بفعل الطاعات دلقو ققاري دلقودان وان همتو وانتوتا همتو تأن وانتوتا ببدو تأنيسودان قام ربي إسانيتي سبحانه وتعالى أكدي بأنيف ربين سبحانه وتعالى باتيك الإسانيف مجي سيجتان أن من صام نهاره وقام ليله غفر له ما تقدم من ذنبه أما اللي نمن قويا إسي صومي قويا باتي رمضان صومي هل كان إساد أبته عبادات أن دبرسه ربي سبحانه وتعالى إساف أرارم دلي إسات دبرته هنداه قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نغفر من نسان الرهاجرات نجرا من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه نمتجان باتي جاء رمضان صومي إيمانا حال ربي سات سبحانه وتعالى كأمن تئن أكما سن إسر من ده أجري كبرباد هالتئن غفر له ما تقدم من ذنبه ربي سبحانه وتعالى دليلي سات دربته تكو قدو اللي إساف أرار مجر دلي إسات دبرته ربي إساف أرار مجر أنجتشال وقال صلى الله عليه وسلم أما اللي نبي ربي نقاه فرمان نسان الرهاجرات مال جلني من قام رمضان نمتجان باتي رمضان أبتي إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه نمتجان باتي رمضان إبادات أن أبتي ربي سبحانه وتعالى قبري جدي
إساف أرارم ربين دلي إساف دلي ون إساف تدربت هنداه ربين سبحانه وتعالى إساف أرارم جتان أن فيها أعظم ليالي العام باتي رمضان كان كيس هل كان كبجمو تأتي جريتشالا هل كان ربين سبحانه وتعالى ربين كأن سبحانه وتعالى باتي الرأس بيا الرقدس فكينيا في مكاني بيوت هندر والإسي والفود إيتشالا أكو مثلا غيار الفود إيتشالا هل كان الفود هل كان مراكي ساهو ربين سبحانه وتعالى هل كان جالشيسه هل كان ليلة القدر تيجتشالا ربين سبحانه وتعالى إسي الدتاسي سيجتشالا واحد التي أخبر الله في كتابه أن العمل الصالح كرب سبحانه وتعالى كتاب إساك ست دبتيجر كإسي كيسا دلقو غغاري دلقون عبادات أن إسي دبرسون دلقو لي وقوتي إيراتي في إسي كيسا جرويتشالا دلقو وقات إيرا دلقدو كمال كنتك كيستي أرغتيجا فقال ليلة القدر خير من 1000 شهر هل كان ليلة القدر باتيلي كما تمر رجالتي جران جيتشانا باتين كما غرا وقا سديتمي وهي الكلمة كدي غنا كيسا واحد دو أك أرغتو يتشا خلاف ربي سبحانه وتعالى نبيوتا قد إيسان إرقي نبيوتا مرة كأك أولو العزم أكو مسان بيار اللي بيا مكة سبحانه وتعالى بيا فيلمتو بيا وحي سي قد إيسي فيلي هل كان كيسا اللي هل كان ليلة القدر يد سي قد إيه ربي سبحانه وتعالى قرآن سي كيسا بوسي أكو مسان أمو باتي كيسا اللي باتي رمضان أد ستاسسو لأن قرآن كبجما كان ربي سبحانه وتعالى إسا كيسا بوسي جار كناف وانت نرائي قمون اللي باتي رمضان كان نما ربي سبحانه وتعالى إسان نكبه باتي رمضان جده عبادات عن قرآن قرأودان قم ربي ساتي ديبعودان دبرستو نور رجرات جارا درسي كنا إسمة دوريات دا صدركا تكاهو فضلي شهر رمضان كجرو أسمرتي قولبنا وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحمل هم هذه الجاليات بآيات الكتاب البينات بها كم أبصروا سبل النجاة فضجوا بالشهادة ناطقين